السلام عليكم حبوباتي، سلام الله عليكم، buongiorno. اليوم جيت نشارك معكم مشترياتي من اكسيون. خديت هاد les gobelets، خديت هاد البصله هادي حتى هي كنديكوري بها بزاف ديال الحوايجات ديال الماكله. المهم غنشارك معكم كلشي ان شاء الله. خديت هاد les cure-dents البنات pour les fruits، بسطيله، بزاف بزاف ديال نقدروا نستعملوه في بزاف د الحاجات ونديكورو بهم بزاف ديال الحاجات، كيجيو غزالين. هادو les pailles البنات لولدي كيعجبوه بزاف. هادو البنات باش نديكوريو، كنديكوري بهم انا، نقدروا نستعملوهم في الحمام، نقدروا نستعملوهم في كوزينه، نقدروا نستعملوهم في الصاله. المهم عندو بزاف ديال الاستعمالات. ونكملوا مع ال décoration ديالنا البنات. حتى هادو كندير فيهم شميعات كيجيو زوينين، هادو حتى هما كيجيو غزالين. انا هادو خديتهم البنات باش نديرهم في دوك les plateaux noirs، الا شفتهم وريتهم، شفتهم معايا من قبل، عجبوني بزاف. كيجيو غزالين الصراحه الله. ايوا البنات، عندنا هنايا aussi دوك الطبيصلات jetables، كاين l'anniversaire ديال راجلي ان شاء الله غادي نحتاجهم. على وديت التقديم، صراحة غزاله، عجباتني بزاف. انا كيحمقني هاد النوع ديال الماعن، ما كتعذبكش في الشقا و même temps في الحطان كتجي هماويه. الخبز نتاع طاكو حتى هو كنحتاجوه مرة مره، واخا انا كنفضل الواحد يصايبو في الدار. هادو pour les glaces، حتى هما راه كنحتاجوهم باش نصايبو les glaces في الدار. خديت هاد pour les pizzas ولا les cakes ولا la tarte، باش نهزو باش نقطعو les pizzas. هذا هو البنات، حتى هو نقدروا نقولوا بلاطو نتاع الحطان ولا تبصيل، كيجي زوين بزاف في التقديم البنات، خصكم غير تعرفوا تحطوا فيه. الصراحة اش غنقول لكم، انا عجبوني بزاف هاد الماعنات اللي خديت اليوم. انا كيحمقني هاد النوع نتاع الماعن، علاش؟ كيجي هماوي زوين وكيبقى ديما يعني كما نقولوا كيبقى ديما moderne. هادو البنات les plastiques على قبل الفريغو. انا خديت هاد النوع هذا، كما كتشوفوا معايا كنقدو نحلوه ونسدوه، يعني كيبقى داكشي مقاد الوسط. انا هادو كندير فيهم الكفتة، كندير فيهم الحوايج مثلا اللي كيشيطوا عليا les fruits ولا اللي نقدر ندير في الفريغو على وديت باش ندير بهم من بعد العصير، ولا كنستعملهم بزاف ديال الاستعمالات. هاد la sauce البنات اول مرة غادي نستعملها، غادي ندوقها ونقول لكم كيفاش، واش زوينة ولا لا. هذه البنات خديتها على وديت بنتي، déjà عندها وحده، ولكن déjà راه déjà فات 3 mois دابا باش انها كتستعملها، داكشي باش بغيت نبدلها ليها. انا هذيك كنستعملها غير في العنب والتمر، كنخاف عليها هكا، كنستعملها في العنب والتمر. هادوك les boissons البنات بغيت نجربهم، حيت شفتهم واحد الفيديو شحال هادي، كنت جربت واحد النوع ديال le framboise، هذاك النوع عمرني ما جربته. هاد العصير البنات ما نصحكمش به حالته الصراحه، غير لحتو اول مره. ما نكذبش عليكم، انا ما خديتوش، مول الدار اللي خداه على قبل الوليد الصغير، ولكن انا ما عجبنيش نهائيا، حتى ولدي ما عجبوش صراحة الله. هذيك كما كتشوفوا البوماده زوينة البنات. البنات اللي كيبغيو، اللي عندهم شي واحد في العائلة كيضروا ظهرو ولا، خذوها البنات. انا c'est pas la première fois كناخذها. شيبس البنات، ice tea، راكم عارفين اكسيون سقاطه لابده. هادو عاود les pailles، خديت بزاف ديال les couleurs على وديت ولدي. راكم عارفين الوليدات الصغار دغيا كيملوا، داكشي باش مرة مرة خصك تبدل لهم. البنات انا ما نشجعكمش تاخذوا اندومي، انا خديت quantité كبيره، شفت واحد الوصفة بغيت نجربها، ولكن ما غاديش نعطي منها لولدي. انا اندومي دابا جاية 5 سنين ولا 6 سنين عمرني ما عاود كليتها، ولكن الصراحة الله شفت واحد الوصفة حمقتني، خديت quantité كبيره، بغيت نجرب هذيك الوصفه، بغيت نشوف شي وصفات، بغيت غير نشوف زعما le goût. غادي نعوضها انا بسباغيتي على وديت مالين الدار. هذاك الخبز تاع تاكوس واحد الحجم صغير. هذه البنات حتى هي زوين، هاد النوع تاع les plastiques، اللي ما كتقداش من اكسيون بغات تقدم اكسيون، نصحك خديها، زوينة بزاف وعملية بزاف وكتهز واحد ال quantité كبيره، je crois واقيلا 3 لتر ولا، المهم ما علينا. المهم ما عقلتش على، راه غيبان لك في الفيديو شحال كتهز، ولكن اختي راه غزاله بزاف وعملية و facile. وايضا البنات نكملوا مع السقاطه ديالنا هنايا. حتى الصراحة هذاك البيمو زوين. نكملوا مع اندومي اللي ما نصحكمش بها من طبيعة الحال، surtout الوليدات الصغار. هاد البراده البنات كان محمقني الصراحه، كنت خديت بزاف ديال البرارد، ولكن هاد الشكل هذا ما طحتش عليه مؤخرا، عاد جابوه عندنا في اكسيون البنات نتاع امبيريا. راه خليت واحد زوج حبات واقيلا هما اللي بقاو دغيا كيطيروا به، ولكن راه غزال غزال بزاف، الشكل ديالو حتى هو غزال. كاينين هادوك اللي كيكونوا دايرين déjà في الوسط ديالهم الصفاي، déjà خديتو ما عجبنيش، كيجيني ماشي عملي وكيجيني ما. انا ما عجبنيش، ما كشكل وكبراد هكاك ما عجبنيش. هذا كتستعمليه في بزاف ديال الحوايج وحتى الشكل ديالو غزال في الحطه. هذا الكاس هذا حمقني، عجبني، خديته. انا من عشاق الكابوتشينو و les tisanes، الناس ديال الطاليان راهم عارفين. هاد الشكل هذا لقيت فيه غير هذا اللي بقى، حتى هو قالوا لي غادي يجيبوا فيه طبيصلات وكويسات وداكشي، la gamme ديالو كامله. خديت هذا كبعدا ومن بعد غادي نكمل ان شاء الله la gamme ديالو. خديت صفاي كنت محتاجاتو، هذاك اللي عندي ما بقاش صالح. خديت هاد الكويسات حتى هما عجبوني. تقدري تشربي فيهم قهوه، تقدري تشربي فيهم حتى لاتاي البنات هكا، ولا ال tisane ولا اللي كان. خديت هادو البنات حيت هذاك اللي كان عندي واحد كنخدم به، كنت كنديرو في lave-vaisselle، ما بقاش الارقام ديالو ما بقاوش كيبانوا. وفي الصراحه انا ما كنستعملوش بزاف، ما كنعتمدش انا على العبارات. انا واحد البنادمه كان واحد الانسانة كندير داكشي اللي قال لي راسي، غير هو في شي حوايج ضروري خصك تعبري، يعني c'est obligé. غير هي انا يعني في الاغلبية ديال الوقت ما كنستعملش العبارات، كنحاول انني ندير العبارات ديالي ونقدر نقص حاجة ونقدر نزيد حاجه، فهمتوني؟ انا هذه c'est la mentalité ديالي، ما كيعجبنيش نتقيد بهداك الشيء اللي كاين. هنا البنات حتى هاد الكيسان حمقوني وعجبوني، غادي تشوفوا كيفاش دايرين. الشكل ديالهم عجبني بزاف وجاني غيتساوى مع البراد بزاف، وهكا شي جليسه ولا. المهم انا عجبوني بزاف. كما كتشوفوا البنات الشراك هما double، ماشي زعما شي كيفاش الخدمة ديالهم. من بعد ملي غادي نكب فيهم ان شاء الله ونصور معكم غادي يبان لكم الشكل ديالهم اكثر من الفيديو دابا. زوينين صراحة الله. ايوا نكملوا المشتريات البنات ما بين المعنات وهذا. هاد الكيسان هادو خديتهم، عندي déjà تقريبا شي 4 ولا 5 نتاع هاد النوع هذا. بغيت نكمل à chaque fois كيما قلت لكم، فاش كنمشي كنلقى واحد الحاجة من داكشي اللي كناخذ كنبغي نكمل واحد la quantité. شي بعض المرات كيجيو عندكم الضياف ولا كيكون زايد غير واحد، ما كتلقايش، كيكون عندك واحد الكاس مخالف ولا. انا ما كيعجبنيش هكاك صراحة الله، كتعجبني داكشي على حقه وطريقه. هذا البنات حتى هو خديته، ما كذبش عليكم الاستعمالات ديالو مختلفة وكثيره وكيحمق وثقيل ومخدوم على حقه وطريقه. هادو سي البنات خديتهم على حساب التقديم، كيجيو زوينين على وديت مملحات، على وديت بزاف بزاف ديال الاستعمالات. هاد ال moule البنات خديت واحد من هاد النوع هذا غادي نجربو. انا عمرني les moules تاع الكيكه الصراحة ما كناخذهمش من اكسيون، دابا خديت باش نجرب. هذا نتاع السيليكون البنات، غادي نجربهم بزوج، اللي زوين فيهم النوع اللي زوين غادي نقولها لكم. اصلا البنات انا غادي نشارك معكم الكيكه في ال moule تاع السيليكون والكيكه في ال moule تاع هذا الاخر. هذا البنات aussi خديتها على ود التقديم، خديت هذه وخديت وحده carrée، زوينين خفافين، جربتهم البنات زوينين واعرين. حتى في الغسيل ديالهم غير شللتها هكا ما محتاجيتش، يعني كتبقى هي هي ما كيتبدل فيها والو. هذيك هي ال carrée، كل وحده والشكل ديالها، ولكن راه نفس الاستعمال. خديت هاد ال fouet هو كنت محتاجاتو. هادو البنات حتى هما خديتهم على ودي التقديم، عجبوني بزاف هاد الفراشات على شكل فراشات، صراحة حمقوني حمقوني بزاف وهما صراحة شوية ثقالين، ولكن راه في الحطه غادي يجيو غزالين فنين. خديت هاد البلاطو البنات، خديته بحجم صغير وحجم كبير، حتى هو بالنسبة للتقديم غيكون زويونين. صراحة تساريت على واحد الحجم متوسط، قالوا لي ما بقاش، غادي نحاول انني نرجع نجيبو، حيتاش غادي يكون في التقديم الا درتي واحد هكا واحد هكا واحد هكا بالنسبة لي احسن، غادي يجي زوين ان شاء الله. Voilà البنات، وهادو هما مشترياتي. كانت عجبكم الفيديو، استفدتوا شوية معايا في داكشي اللي صالح وداكشي اللي جربته ما عجبنيش، وان شاء الله داكشي اللي غنجربو تا غنشاركو معاكم. ما تنساوش البنات الاشتراك في القناة مع شكر كبير جدا، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. احبكم في الله، والله ييسر لكل واحد باي حاجة كيتمناها، والله يرزق كل واحد ان شاء الله بداكشي اللي كيتمنى. وملتقانا ان شاء الله في الفيديو الجاي، وشكرا بزاف كما قلت لكم البنات، ما تنساوش عفاكم الاشتراك في القناة، ولكم الشكر الكبير وتحية كبيرة من قناة منوعات اميره. شكرا جزيلا.